السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. غنهضروا على الدعم المباشر. اليوم غنهضروا على الزيادة اللي وعدت به الحكومة، وهذه أهم زيادة لكل دري اللي كيقرا. غتاخدوا عليه 400 درهم، يعني 8000 ريال. يعني هاد العام الزيادة على كل الدراري غتوصل لهاد السقف، 8000 ريال للدري اللي كيقرا، اللي كانت واعده به الحكومه. يعني ثلاثة الدراري اللي كيقراو غتاخدوا عليهم 1200 درهم، يعني 24000 ريال. الدراري اللي ما كيقراوش عندهم 200 درهم للدري، يعني 4000 ريال لكل دري. الدراري اللي في وضعية إعاقة، هادو كيتزادهم دعم خاص وكتوصل المنحة ديالهم ل 500 درهم للدري، يعني 10000 ريال للدري. اي عائلة تقبلت في ال système، واخا ما عندهمش الدراري، راه غيشدوا 500 درهم في الشهر كيما العاده. يعني العائلة اللي ما عندهمش دراري اقل من 21 سنة غيبقاو يشدوا 10000 ريال الشهر. اللي بغيت نقول، ردوا البال، المؤشر راه كيطلع وكيهبط على حساب اش تزاد عندك. مثلا الا شارجيتي الانترنت في la carte اللي مسجله عندهم في ال système، يعني la carte اللي درتي ليها contrat بسميتك، او شريتي شي موطور، او بعتي شي ارض، او صيفط لك شي حد فلوس كتيرة في وكالة بنكيه، او كتشد دعم وانت بوحدك ما دخلتيش معاك شي حد من عائلتك، هادشي كلشي كيطلع المؤشر. ردوا البال. المهم التحيين ديال المؤشر، هذه هي النقطة اللي خاص ترد ليها البال. هاد السيمانة كاين تحديث في السجل الاجتماعي الموحد. ال système ولا كيعرف اي تغيير، مثلا شريتي طوموبيل، تزاد استهلاك الضوء بزاف، او شي حد من العائلة اللي مقيد معاك في دعم خدم في شي شركة وقيدوه في la CNSS، هاد الشيء يقدر يطلع المؤشر ويحبس عليك الدعم. دابا غنهضروا على الخلصة ديال شهر 4. الخلاص ديال شهر 4 كما العاده، التحويلات غادي تبدا توصل للحسابات البنكية ولا الوكالات ابتداء يوم الجمعة 24 ابريل. رد بالك مع التليفون باش يوصلك ال message. الا ما جاش ال message عادي. وبداية شهر 5 غتبدا الخلصة كما ديما. 2026 شهر 4 24. خوتي خواتاتي، ما تنسوش الدعم القناة وديروا اعجاب للفيديو، واللي عنده شي سؤال يكتبوا في التعليقات وغادي نجاوب عليه ان شاء الله. والسلام عليكم.